السلام عليكم ورحمة الله. أسعد الله صباحكم أحبتي بذكره والصلاة على الحبيب صلى الله عليه وسلم. اليوم بإذن الله سيكون معنا حل التدريبات لدرس عروس البحر. هيا نبدأ. السؤال الأول يقول: نختار الكلمة المناسبة ونكتبها في الفراغ في الجمل الآتية. هيا نقرأ الكلمات وبعد ذلك نجيب ونختار الكلمة المناسبة. بياراتي، أجدادكم، الأماكن، بوابة، شاطئي، السائح. 1. بناني فراغ العرب القدماء. من الذي بنى مدينة يافا؟ بناني، هل بياراتي، هل أجدادكم، الأماكن، بوابة، شاطئي، السائح. بناني، أجدادكم، العرب القدماء. أحسنتم. رقم 2. كنت فراغ لهم إلى العالم الخارجي. هيا نختار الكلمة المناسبة من الدرس. كنت بوابة لهم. أحسنتم. كنت بوابة لهم إلى العالم الخارجي. سؤال 3. في فراغ تزرع الحمضيات والفواكه. في ماذا؟ في بياراتي تزرع الحمضيات والفواكه. سؤال 4. يشاهد السائح عندما يزورني فراغ التاريخية. إيش يشاهد السائح عندما يزورني؟ الأماكن التاريخية. أحسنتم. إذن يشاهد السائح عندما يزورني الأماكن التاريخية. سؤال 5. يقضي السائح وقتا ممتعا على فراغ الجميل. على شاطئ الجميل. أحسنتم. إذن يقضي السائح وقتا ممتعا على شاطئ الجميل. هيا نذهب إلى السؤال الثاني. نكمل كما في المثال. أنتما. هنا أنتما يتالت للمثنى المذكر والمؤنث. للمثنى المذكر والمؤنث. المثال الأول: أنتما نشيطان. بنحكي للولدين التنين أنتما نشيطان. طيب للبنتين إيش بدنا نحكي لهم؟ أنتما نشيطتان. أنتما نشيطتان. الولد يتلت بنحكي له أنت نشيط. إيش ضفنا لأنت نشيط؟ للمفرد كانت. لما حطيت لها أنتما إيش ضفت لها؟ ألف ونون للمذكر. طيب البنت أنت نشيطة، شلنا التاء المربوطة وحولناها إلى تاء مفتوحة وضفنا ألف ونون. المثال الثاني: أنتما عاملان مجدان. أنتما أيها العاملان مذكر، التنين مذكر، العاملان مذكر. أنتما عاملان مجدان. طيب لما يكونوا التنتين مؤنث إيش بنحكي عنهم؟ أنتما عاملتان. ضفنا تاء وألف ونون. تاء وألف ونون. أنتما عاملتان مجدتان. أحسنتم. سؤال 3. أنتما متابعان للبرامج الثقافية. أنتما متابعان. المتابعان مذكر، 2 مذكر. تمام. طب لما يكونوا 2 مؤنث إيش بنحكي عنهم؟ أنتما متابعتان. متابعتان للبرامج الثقافية. أحسنتم. السؤال الرابع: أنتما مواطنان صالحان. أنتما مواطنان، 2 مذكر، مواطنان بنحكي عنهم. لما يكونوا 2 مؤنث إيش بنحكي عنهم؟ أنتما مواطنتان. أنتما مواطنتان. أحسنتم. صالحتان. سؤال رقم 5: أنتما شاعران مبدعان. أنتما شاعران مبدعان. أنتما شاعرتان مبدعتان. أنتما شاعرتان مبدعتان. أحسنتم. سؤال 6:
أنتما سعيدان بنجاحكما. أنتما مذكر، سعيدان إذا بنحكي للمؤنث أنتما سعيدتان بنجاحكما. إذا ما الفرق بين المذكر والمؤنث يا ثالث؟ المذكر ينتهي بألف ونون، المثنى المذكر ينتهي بألف ونون، أما المثنى المؤنث فينتهي بتاء وألف ونون، اللي هي تاء التأنيث وبعدين الألف والنون للمثنى. أحسنتم. السؤال الثالث، هيا نختار الكلمة المناسبة ونكتبها في الفراغ. سؤال رقم 1، أنتما فراغ في الرسم. أنتما فراغ في الرسم. بارعات، بارعون، بارعتان. طيب هيا نستبعد المش موجودين. بارعات بينفع نكتب يا ثالث بارعات؟ لا. لماذا؟ لأنه بارعات جمع مؤنث تنتهي بألف وتاء. بارعون، بارعون لا أيضا. لماذا؟ لأنها تنتهي بواو ونون لجمع المذكر. تمام. بارعتان إجابة صحيحة، لأنه أنتما تأخذ بارعتان للمثنى، تاء وألف ونون. تمام. السؤال الثاني، أنتما فراغ فقد ساعدتما الجيران. أنتما رائعون، طبعا رائعون خطأ لأنها جمع، وأنتما مثنى. رائعان، رائعان إجابة صحيحة، رائعان لأنها تنتهي بألف ونون، والألف ونون للمثنى. تمام. رائعات أيضا نستبعدها. تمام. سؤال رقم 3، أنتما فراغ مخلصان. بينفع نحكي أنتما صديقات؟ لا، إجابة خاطئة، لأنه أنتما للمثنى وصديقات جمع. أنتما صديقان، بينفع نحكي صديقان؟ بينفع يا مس. ليش؟ لأنها تنتهي بألف ونون، مثنى مذكر. أحسنتم. أنتما أصدقاء، بينفعش لأنه أنتما للمثنى وأصدقاء جمع. تمام. سؤال رقم 4، أنتما فراغ على مصلحة الطالبات. أنتما حريصتان ولا حريصة ولا حريصات؟ أنتما حريصتان. اخترنا حريصتان يا ثالث لأنها تنتهي بتاء وألف ونون مثنى. ليه ما اخترنا حريصة؟ لأنها مفرد وأنتما مثنى. لو أنت كان حكينا أنت حريصة. طب حريصات ليش ما اخترناها؟ لأنها تنتهي بألف وتاء للجمع. أنتما فراغ في الجائزة. أنتما الفائز ولا الفائزون ولا الفائزان؟ أنتما الفائزان لأنها مثنى. أحسنتم. هنا الكتابة، نكتب ما يأتي في الفراغ، نكتبها بخط جميل ومرتب. ثانيا، ننسخ ما يأتي في دفتر النسخ. نسخناها مش محتاجين ننسخها مرة أخرى. نكتب ما يأتي بخط النسخ. سألحق لكم فيديو بكتابة حرف الزاء. الإملاء، نصنف الكلمات الآتية وفق الجدول المرسوم أدناه. هيا نقرأ الكلمات ونصنفها. بيت، ناسا، بحر، صيف، كرة، سباحة، أطفال. بيت، ما نوع التنوين في كلمة بيت؟ تنوين ضم. أحسنتم. ناسا، ما نوع التنوين؟ تنوين فتح. بحر، تنوين كسر. صيف، تنوين كسر أيضا. كرة، تنوين ضم. سباحة، تنوين فتح. أطفال، تنوين ضم. هيا نبدأ بالكلمة الأولى. بيت، هيا أحباب الحلوين، تنوين ضم، نكتبها تحت تنوين الضم. ناسا، تنوين فتح، نكتبها تحت تنوين الفتح. بحر، تنوين كسر، نكتبها تحت تنوين الكسر. صيف، أيضا تنوين كسر. كرة، تنوين
ضم تحت تنوين الضم. سباحة تنوين فتح. أطفال تنوين ضم. أحسنتم يا حلوين. نكتب إملاء منظورا نتدرب عليها إملاء ونخلي ماما تنقلنا إياها. سؤال الرابع، السؤال التعبير. نبدي رأينا بجملة حول كل موقف من المواقف الآتية. ماذا أشاهد بالصورة الأولى؟ ماذا أشاهد أحباب الحلوين؟ هيا فكروا، ماذا يفعل الولد بالصورة الأولى؟ الولد يسبح ويتخطى المنطقة الحمراء. هل هذا الموقف جيد؟ الموقف لا، غير جيد، لأنه قد يعرض حياته للخطر. أحسنتم. طيب هيا الصورة الثانية نناقشها. ماذا يفعل الولد على شاطئ البحر؟ ماذا يفعل الولد على شاطئ البحر؟ يرمي القمامة في السلة. هل هذا تصرف جيد؟ بالطبع تصرف جيد جدا، لأنه يحافظ على الشاطئ نظيف ومرتب، وهذا موقف جميل. طيب ماذا تشاهد في الصورة الثالثة؟ ماذا الشاحنة تفعل في البحر؟ ترمي كل المكبات والأوساخ في البحر. هل هذا تصرف جيد؟ هل هذا تصرف جيد؟ إنه تصرف سيء جدا. لماذا؟ لأنه يؤدي إلى تلوث البحر، لأنه يؤدي إلى تلوث البحر، وإذا تلوث البحر سيسبب لنا الأمراض الكثيرة. تمام؟ هنا أحباب الحلوين ننتهي من تدريبات درس عروس البحر. يعطيكم ألف عافية حلوين، والله معكم. أذكر يوما كنت بيافا، خبر عن يافا، وشراعي في مينا يافا، يا أيام الصيد بيافا. نادانا البحر ويوم سحر فهيأناه المزدافا، نلمح في الخاطر أطيافا، عدنا بالشوق إلى يافا. فجرا أقلعنا زمدا وشراع، بالمطلق ضعنا والشاطئ ضاع. هل كان الصيد وفيرا وغنمنا منه كثيرا؟ قل من صبح لمساء نلهو بغيوب الماء، لكن في الليل جاءتنا الريح، في الليل يا عاصفة أوجاع، وصلت ماء بسماء. عاصفة البحر الليلية، قطعان ذئاب بحرية. أنزلنا الصاري أمسكنا المجزاء، نقسو ونداري والموت بنا طاف. قاومنا الموج الغاضب، غوضنا البحر الصاخب، وتشد وتعنف أيدينا، ويشد القارب. ويومها قالوا إننا ضائعون، إننا هالكون في الأبد البارد، لكننا عدنا مع الصباح، جئنا من الرياح كما يجيء المارد. ودخلناها مينا يافا، يا طيب العود إلى يافا، وملأنا الضفة أصطافا، يا أحلى